يو السلام عليكم يا اخوان، معكم زكريا ومرحبا بكم في فيديو جديد. هذا الفيديو ان شاء الله غادي تكون حلقه رقم 3 3 من سكراتش. واللي غادي تكون كيف ما كتشوفوا هذا البروجي هذا غادي نصايبوه حنا غنصايبوه. المهم الاخوان قبل ما نبداو ما ننساوش لايك وسبسكرايب وفعلوا الجرس كومونتير زوين شي اللي كاين. ليتس جو. المهم اول حاجه غادي نحيدو السبرايت، غادي نختاروا سبرايت اللي هو المهم السبرايت سميتو كات فلاينغ. يا هادي الخوت فالطي غتبقى سون ديريكسيون. المهم حتى واحد شويه نشوفو داكشي. تاني سبرايت غنديرو اللي هو بويلدينغز، ها هو غادي صافي هكاك. تالت سبرايت اللي هو دونات، اللهم اني صائم. ودونات لاطاي ديالها غادي تكون 70 باش تكون شي سمبي صغير. و اخر حاجه اللي هي سميتها المهم كراس شي حاجه، كراس هوبر حشره تكون طايره. شتي دير بزاف تكون طايره 60. اوكي لاغيير بلان لا لاغيير بلان حنا اللي غنرسمو. نديرو كونفيرسيون بيت نو، نديرو بحال هكا. غنديرو شيبي، غتاخدو كولور شيبي وديروا ليه بحال هكا باش يبان بحال كاين في السما. فهمتوني؟ نقلبوه على السما داكشي لا غير بالنسبه في لي ريشيرش. المهم اول كود غادي نبداو بهم هما هذا المش ديال القطع. اول حاجه بعدا اكس غادي يكون ناقص 169 والاي غادي يكون 100. صفر الخط زيرو. لي كوستيم غادي اوكي غادي نديرو لهذا. اول حاجه غادي نديرو هذا دوبليكي باش نديرو هاد سيليكسيونمون، باش نسيليكسيونيو هاد القطع هذا باش نقلبوه من دابا باش نتهناو في لي كود. فهمتونا الخوت؟ المهم اول حاجه في كات فلاينغ غادي نديرو كون لو درابو فيغ كليكي. تاني حاجه غادي نديرو فينا هي هادي على اكس ناقص 169 y زيرو. وغادي نمشيو للكونترول، غادي نديرو ريبيتي انديفينيمون، غادي نديرو سي الوغ سينون وسط ريبيتي انديفينيمون، وغادي نديرو سي الوغ وسط تحت سي الوغ سينون تحتها. المهم تاني حاجه غادي نديروها غادي نمشيو لي كابتور، غادي نديرو فين هي هادي غادي نديروها هنا، نديرو فلاش اهو ياك. غادي نديرو اجوتي 10 ا y 10 ا y. اوكي كوستيم بلا نديرو ajouter 10 à y. غادي نديرو basculer sur le costume بنيت، خليه بنيت نايس. فغادي نجيو للسينون غادي نديرو basculer sur le costume ماشي ب وصافي. هنايا سالينا منو. دابا غنمشيو لسي بابا. الوغ غادي نمشيو عاوتاني الكابتور وغادي نديرو عاوتاني هاد اللعيبه، ولكن هاد المره فلاش كيما دوك لي فلاش الكلافي غادي نديرو
لا ماشي x يديرو ajouter moins 10 à y وغادي نديرو basculer sur le costume A2 هذاك اللي درنا لي دوبليكي فصافي لي كود ديال كات فلاينغ ساليناهم. دابا نمشيو للبويلدينغز غادي نمشيو للايفينمون غادي نديرو كون لو درابو فيغ كليكي غادي نديرو متر اكس ا ناقص 240 وغادي نمشيو للكونترول غادي نديرو ريبيتي انديفينيمون وغادي نديرو اجوتي ناقص 10 ا اكس ماشي ايغريك ا اكس باش يبقى يمشي لليمين ولا اليسار ماشي الفوق لتحت عمركم شفتوا شي عمره كطير وكتهبط لا. المهم غادي نديرو هاد المره ما كاينش سينون داكشي غنديرو غير سي الوغ تحت اجوتي موان 10 اكس تحت وغادي نمشيو للاوبيراتور وغادي نديرو هادي ياك غادي نديرو فيها موان 240 ناقص 240 وغادي نمشيو للموفمون نديرو ابسكيس ولا ابسيس اكس ولا معرفش. المهم غادي نديرو متر اكس ا 240 نمشيو لابارونس نديرو كوستيم سويفون وحنا سالينا لي كود ديال بويلدينغز. نمشيو للدوناتس عاوتاني دوناتس غيكونوا فيه دو بارتي ديال لي كود غادي نحطو هذا وغادي نحطو عاوتاني هذا الاخر في هاد الجي. غادي نمشيو للموفمون غادي نبداو بهنا غادي نمشيو للموفمون غادي نديرو متر اكس ا ناقص ا موان 240 وغادي نديرو عاوتاني الي ا بوزيسيون الياتوار باش يبقى يمشي فيما مشى بحال هاديك غاماسور دو فروي contrôle répéter indéfiniment ajouter moins 10 à x moins 10 à x غادي نديرو وسطها contrôle غادي نديرو وسطها سي الوغ غادي نديرو نفس الحاجه هادي ياب هادي غادي نديرو ابسيس اكس وسطها غادي نديرو الي ا بوزيسيون الياتوار غادي نديرو متر اكس ا 240 فوقها ا 240 نايس. دابا نمشيو لي كود الثانيين غادي نمشيو للكونترول غادي نديرو ريبيتي انديفينيمون داكشي خفيف زربنا الاخوان سي الوغ وسطها غادي نديرو كابتور غادي نمشيو للكابتور غادي نديرو هادي وسطها غادي نديرو سي توش لو كات فلاينغ غادي نديرو نمشيو للفاريابل هاد المره نمشيو للفاريابل و غنديرو اول حاجه هادي وسطها وغنكريو فاريابل غنسميوه سكور بحال غاماسور دو فروي ولكن هاد لو جو في شكل على غاماسور دو فروي فاريابل سكور اجوتي ان ا سكور الا الدونات قاس الكات فلاينغ غادي تزاد واحد في السكور وغادي نمشيو للموفمون نمشيو للسكور غادي نديرو اسم سكور موفمون غادي نديرو الي ا بوزيسيون الياتوار ومن بعد غادي نديرو متر اكس ا 240 صافي. هنايا غنكونو سالينا لي كود ديال هاد الحلوه. غنمشيو للغراس هوبر غنديرو عاوتاني دو بارتي دي كود غادي نديرو وحده هنا وحده هنا غادي نمشيو للموفمون غادي نديرو متر اكس ا موان 240 غادي نديرو الي ا بوزيسيون الياتوار غادي نديرو ريبيتي انديفينيمون غادي نديرو اجوتي موان 10 ا اكس موان 10 ا اكس غنمشيو للكونترول غادي نديرو سي الوغ
تحت اجوتي دي موان 10 اكس. تحتها غادي نمشيو للموفمون، غادي اوبيراتور برومييرمون اوبيراتور غادي نديرو هادي وسط سي الوغ، وغادي نديرو عاوتاني اوتكيس اكس. المهم وغادي نديرو على بوزيسيون الياتوار، غادي نديرو متر اكس ا 240 صافي. ودابا غنمشيو لي كوز الثانيين، غادي نديرو متر سكور ا 0 وغنمشيو للكونترول، غادي نديرو ريبيتي انديفينيمون، غادي نديرو عاوتاني سي با الوغ، غنمشيو للكابتور، غادي نديرو عاوتاني نفس الحاجه هنا كتفلينغ، غادي نديرو اجوتي ان ما فاريابل سكور، ولكن ماشي موان ماشي تنقص سكور. الا قصنا الجراس هوبر ولا الحشره بعدا غتقلب، بلاتي الحشره غتقلب ما تبقاش غتقلب بحال هكا باش تبقى تشوف الكاتفلينغ. و غادي نمشيو هنايا، غادي نديرو على بوزيسيون الياتوار ياك، غادي نديرو متر اكس ا 240 وصافي حنا سالينا الكود. بعدا هذا غادي نديرو كونيكتور صافي حنا سالينا الجيم ديالنا. غادي نجربو نديرو فول سكرين، شي حاجه ماشي تلهي الخوت، شي حاجه ماشي تلهي بلاتي. موان 240 زكريا، بلاتي شوفوا كيفاش غتختار هنايا. نسيت ما درت موان 240 نفس الحاجه، نسيت ما درت موان 240. هذا هو الخطا الوحيد اللي كاين. نجرب دابا مزيان. ها نتوما شوفوا السكور الخوت، شوفوا السكور. الا كان قيس الجراس هوبر كتنقص، الا كان قيس الدونات كتزاد. ها راني كنقص الجراس هوبر، نقص الدونات جراس هوبر دونات، الدور السكور دونات جراس هوبر جراس هوبر دونات جراس هوبر شتونا الخوت. فالاخوان هادشي اللي كان في هذا الفيديو. ما نساوش لايك سبسكرايب فعلوا جراتكم تدوين. نشوفكم في فيديو ان شاء الله، و بيس تهلاو.